مرحبا، معكم حسام علي من موقع بيت المقالات. درسنا لليوم راح يكون طريقة تعديل الصور القديمة وتلوين. ما راح نفوت بتفاصيل غميقة. بهذا الدرس راح نعطيكم أسهل إشي لتعديل الصور القديمة وتلوينها. يعني تكون الصورة أبيض وأسود راح نخليها ملون. خلينا نحكي بسم الله ونجيب الصورة. طبعا عندنا صورة ألبرت أينشتاين، عندنا إياها باللون الأبيض والأسود. أول إشي بنعمله بنفك القفل عن الصورة. ثاني إشي بنعمله بنحدد الوجه لحال، يعني لون البشرة بيختلف عن لون العيون، عن لون الشعر، عن لون البلوزة اللي لابسها، عن لون الشوارب. تمام، خلينا أول شي نختار يلي هي الماغنيتيك تول ونحاول نحدد الوجه. طبعا بعد ما حددناه بشكل دقيق، لأنه في عنا أداة الكويك سيلكشن راح تساعدنا ونعدل يلي مش ظابط معنا. نعطي إشارة مثلا الموجب ونضيف الذان. هنا طلع عنا زيادة عن طريق كبسة الآلت وبنضغط. تمام، بناخذ الوجه لحال كنترول سي، ما بناخذه كنترول اكس، كنترول سي، وبنعطي نيو لاير، نحطه على لاير جديد. التعديلات كلها راح تكون على اللايرات اللي بناخذها كوبي بيست، ما راح تكون تغييرات على الصورة الرئيسية. تمام، هسا خلينا ناخذ العيون لحال، نرجع على الصورة الرئيسية، خلينا ناخذ العيون لحال. كنترول سي، ونقدر نسمي اللايرات. هسا خلينا ناخذ البياض لحال. طبعا هذا لازم نخليه تحت. بعد ما أخذنا البياض نرجع للايرات. في عنا زي ما بنلاحظ هنا ندبات، وهنا في ما بعرف شو اللي طالع، في هنا كم من شامة، فمنشيلهم عن طريق الهيلينج براش. ما علينا غير ناخذ من مكان صالح ومننزل. بس نضغط ضغطة واحدة وهو بدمجلنا إياه. تمام، خلينا هسه ناخذ الإيدين والبلوزة. بنحطها على لاير جديد. هيك بظل عنا بس الإيدين والشوارب، ناخذهم على السريع. دائما أهم إشي ننتبه إن واقفين على اللاير اللي بدنا نشتغل عليه. ناخذ الإيدين كوبي نحطهم بيست. هسا خلينا ناخذ الشوارب، نرجع لللاير اللي شغالين عليه، ناخذهم كنترول سي ونحطهم كنترول في. خلينا أول إشي نلون البشرة. نيجي على اللاير اللي موجود عليه البشرة ونضغط على كنترول بي اللي هي الكلر بالانس.
بدنا نكون دقيقين في تدرج اللوني تبع البشر. هيك خلصنا تلوين البشر. خلينا نلون الإيدين تقريبا نفس لون بشرة الوجه. هسا خلينا نيجي على البلوزة اللي لابسها، نعطي كنترول بي. نتوقع انه الوان البلوزة هيك كانت، نعطي اوكي. هسا خلينا نيجي على الشعر والشوارب. ومنيجي نعطيهم شوية سواد عن طريق أداة البورن تول. نيجي نعطيهم سواد بسيط. خلينا نخفف الدايمنشن لآخر إشي. تمام. نيجي على الشعر نعمل نفس الإشي كمان. الشعر هنا ما حددنا، خلينا نحدد الشعر أو بدون ما نحدد. نضغط على الطبقة اللي موجود فيها الشعر ونعطي شوية سواد. هسا خلينا نيجي على العيون، نعطي كنترول بي ونظبط لون العيون. بعد هيك منيجي ندمج بين الشعر وجبينه. نيجي على اللاير الأول اللي فيه الجبين. تمام. نيجي بنختار الإريزر نضغط عليه، لكن أهم إشي بنقلل الأوباسيتي وبنختار فرشاي ناعمة والهاردنس بنخليها تقريبا 10. بنبلش ندمج بين الشعر والجبين ولون الجلد. ومشان نعرف شغل قبل وبعد نيجي منحدد الليارات عن طريق كبسة كنترول ومنحددهم. نكبس بعديها نظلنا ضاغطين على كنترول ونعطيه حرف جي. هنحط لنا يوم في جروب. لما نكبس على العين هيدن بعطينا قبل وهنا بعد. طبعا اختلاف كبير جدا. تمام. وهيك بدرسنا لليوم بنكون رجعنا لألبرت أينشتاين شباب. بتمنى درس اليوم يكون عجبكم ويعطيكم ألف عافية.